سلامات ቤተሰብ ከመይ ውዒልክን ድሓን ድሓን ከመይ ገንኽን ኣነ ድሓን እየ እግዚአብሔር ይመስገን ከምታ ድሓን ዘለኽዎ ንስኹም እውን ድሓን ክትኮኑለይ ናይ ኩሉ ግዜ ተስፋዬ እዩ እና ከመይ ገኒኹም ድሓን ዲኹም ኣነ ሒዝልኩም መፂነ ኩሉ ማዓልቲ ማለት እዩ ዘን ኣሕዋትና እግዚአብሔር ላው ልቦናን ይምልሰን ኣብ ዓድማተን ኮይነን ናማተን ሃይማኖት ላፀረፋ ተነቐሌ ተተኸሌ ላበላ ሰሪሕን ዓድን ኸያትያ ማለት እዩ وا أرهم زي بحالي دخلنا لنا رجفنا له زعدي تتصلي تخون كبوت هيوم خن لمن تايلك زاوير خن لي تتصلي مسك زاوير خن لي تناغاغرا تتخلى تسغله تنقل لا الخن على سيمني خن سخاتن صراحه خن غير خن لي تخدا حد اللي يربح ممهر لبها تطفل خن لمن تاي خن واي تخلت نقلها من قزع عدو مسلا لا عرفت سينكلهم صريح خن بالي خن خي لمن تاي مسجد النقل لا يخوني مسجد أيكوني مسجد حاسة وسوى لاسك نقليو يلي مسلين يتلي نتوهدو خا نخبر خا زيت مسكر لا معتوري خا أسيرك تاي لفرح لك مسجد تنقل مكات النقل حدث فرس قالت فرس لازال كاستاي شقوط تنكفا يا ما أين هيمانة يو تاي هيمانة الله بزي كاتو هادس كالي هيمانة يلي تودي على بقى يلي فوتي خمس عليكم توهد أي هيمانة بفرس جيرجيس حشوخون بلن ود سلمان نقص حاويركم تصومي كان ختفرس قدام كن قدومو ناي سلاسي نقص تاي تقام اللو مسجد تفرسا نزحام مسو كازي فوسا نزموتا خازي يدقسا وانا برقم بيتكون قالتو لماسا قدام يقد مخنا عطي دون قرى حساس سنسرعة قري يزكي خيج لا أخو سيدي تعرقنا ما نطيد هاي نورت بالك يا أولي يا خواي خمم هرازي أما بصر تسمي معايا تسمي معايا تعيتي ما راح يتني تمثل زيها واي كوكفو منفسي وتأخي اللي بعد خمال تعي خسرت تعيوا سخدي خي سخس كم من وليسكي قبالي همان دمتكي نغاليتي تخاليتي لخنكي ويس سو كتب مالالي هزو لهزو خطب بالعي بهيمانت من خاكو هزو لهزو تبالع عكوي خلي هون بي إساتم ناي ولدن تواراريسو من إحنا ناي ولدنا تواراريسنا إحنا تخكلني هيمانتنا تاينو إساتم لهم ويوم هز تايم الكتكو سخي ممهركي طولق لغط لهم ممهركي توليو كم ممهر لي وصق آلاتي للزارب لما ورحتم اللي زيدي دولو ما سمعنا ينا السودي ممهركي دانا نور قفا فيها زيادة له يزكي خيد يحلفكم هيكم وابو حلفنا نوا مو من تعدنا يوثنا نحلف الله واه يكرتاني باللكو دحانيو يعني تقاقينا هنا تزاريبنا يلو الكو دارك خالي زي أتمن دفارات يوم كل تحدى تكالات هداقا سو كيف مالا وعلى خن حيزكني خيدوا قوتاتات نمهر لنا لنا لا وزي زم ጨጉረ ባጊዕ ተኸዲኖም ተኽላታት ክመጽኹም እዮም ልበለ እግዚአብሔር ማለት እዩ እዚኣቶም እዮም እዚኦም ይለወሉ እዮም ተጠንቀቁ እቶም ህዝቢ ፈላጥ የልብል ይለጥፈና ኣለሎም ፈላጥ የልብል ሰብ ብጣዕሚ መጥፍ እዩ ፈላጤና ልብል ሰብ ከይጥፈክን ሓደራ ሃይማኖትክንስ በቃ ብቱ ተኣምኖስ ብቱ تفولت أسكيدا بتولدنا المرحنا أسكيدا وإلى حشنا لبسرو ممهرية مهرية للكتف النايو لا يخون حزمنا خاطيهم تمسات بيس خاخت نبرس لما تكاسب نغيل خاطة تخلو الهيمان فيولنا نقولات سوي حورة سوي كتتطافو على لهم به راي كرتان للكو درجة خليو زيات مدفرات يوم دفرات ممهري تمهري تعميل قرب نا أو طبعا عندنا خن قلعو كواتن رحقة كيت الكما
محاور لا خداو زي خندزي خزارة وتهيو مخي تدلي ملأخت أمني كل نجر تهيك لحل خسلاو زي هيرك خيت من مسك زي هيرك خيت النجارس تنقل لك حسك تحضر لخي دحرتم كل تفحص ما تاي تجورو وتاي تجورو دا تنقل ما في حس تغنيس لمن تاي تأكوتا لمن تحنقول لكم ليش تجنوا تسوي لخطبت إنه هزول خطب بالعو سيطان للأخوكم بملأخ للأخوكم وهانكم يسخطوا زايهر لي تفلطوا واي عطم مساعات انتقال اللي خنت تنقغان حدا قنيا تتين زيادة مساعات اللي خيت هركبها مالتي زيادة منتها اندحر هوي لسه تدعلو قام قاسر اللي يفلطوا يوم تم عدسوا يلم بي قام قان فلطوا تغينهم حواشا لقيت ريو لكم وشو كان ما مخني تاقنيو ريبورت لاقورة خد حزايل خون زاو العام عالتنا تاقدده نا لو أتن كي تقاربات تفلت أنت اللي خان راح أقلن هيمانة تسيف لولكو تأمني بالخاي يسوس كريستوس تأمني بالخاي مريم تأمني بالخاي لبلكا يا أمنا أيخ أمني الخا تسيف لولنبي نمت كهيمانة تصارف ما تسيف للمصحف قدس يلي السخي في مسك تخوني لي ربح الزروات تزاري الخص سوك سيف الخي سيفو أبي نورك نقولي ذا تكال صريحنا نعبه صريح عدخن كده هيمانة المهرينات لا تخن كده عدخن كده ولو عدخن كن سلمنا حما يطبق تزاري ولا بلكني تجني لا على خلنا قرت مزام به شو كان هوني عد ما كان فين وا هاتم سبب ليت ولع سرح لهم كوريلو نقول عتاس ليت ولع سرح هزولي واد ودوهم ما تتنققتها ساسة بخيتري إنوا دير أخنا نجين تتنققه طعمي خبيت حيزوم قوني من قدي بطعمي مسكي من قدي حيزوم قونيو كنك زيرا ملاخ لماني لوه لا تموسي تعرقنا إنا نمتنا ونم نولي الفعل زقيام حلنا كاوس لزيدي لزو مورح تمي حد كلهم يزم مهر النبهر سوي اللي يربح صدي يزم مهر أنا أقول له هاي خاتيك أنا يقولك ما لا يهلي خا حشهر كاوشتا فين هذا السرح الخافنك لتو هيمانة كم خاتم هيمانة لا من أمهر ودلو تعيد أمهر وي كاب حماط أمهر ونقلت خليل عالخو نقل خاتم دا سرحنا بنولد عند مرحبا لهم قدام كفيتهم لتينا تنقلوا تدخلوا زقي محرنا نسرع تقورتا ما مهرن تبالو هاتن محورنا مهر لنا قلن مهر لنا تولا سرعة تقورا أو تمهروا كذا أو تمهروا ما مهران فلتا المهر اللي خلا ولا يخون تمرتات اللي خن خيطخونه تايم الكذا ولا سيطان اللي يملخو تايم الكذا هو تالي تمرح سبيلا تمسكني لاني تنبر هاي خايزي يبلع لنا نسرح لنا يبحر للالخا سوي الخطب بالع أميهم لولو زوم عادي من زوم حواشة قوانقو اللي فلتهم بيتهم قوانقو اللي فلتهم إنما يمسلمي لازقين تنقيرونهم نقرتم تيازا غلعة أبي أتي خام تسرح نريايدو سرح تدخل كعاخم زي مبلتي تسفع غرص نقر خوينا ياسا وكتب قرارة لليامبي نسرح سوها ما يبلي أو سرحي